حتى جا عندهم سبيد عاد اكتشفوا ان العالم تغير من حولهم. تغير ومن حولنا وبسرعة. اكتشفنا البارح مع IShowSpeed بأن العالم تغير كثيرا. ناري علامة الجيران، وحق ربي لا علام، كيقتلونا بالضحك. العالم تغير وهما ما تغيروش، ولكن الا بقاو تابعين المروك، المغاربة غادي يبقاو مساكن غير في بلاصتهم، ما عمرهم غادي يتغيروا ولا غادي يزيدوا لقدام. اخوان، السلام عليكم. يو السلام عليكم الابطال، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد كيف العاده. اللي مازال ما دار like يدير like، واللي مازال ما تابونا في القناة حتى هو اهبط دابا يدير abonner، ويلا نبداو على بركة الله، let's go. كيبان لي غنتبلا بهاد التصديرات يعني. اللي دابا تيهضروا فيها، قال لك بغاو يديروا ديك العلاقات الرضائيه ما بين هادشي لهاد الجامع. فين نمشي؟ هادشي لهاد الجامع تما تلقاهم. هادشي عزيز، الجامع غتلقاهم. ناري تصديره، واش من تصديره. خونا كيبان ليا مسكين مدوخاه الشمس. الجزائريين اللي جاو ضد المغرب. في السنغال، بحال السنغال سكاف المراكة العدالة الإلهية. ما عرفتش انا فين كيشوف هاد خونا مسكين، عيني ما عرفت فين كيشوفو، عين في المغرب وعين في الجزائر. يا ربي اسمح لي. تحيا السنغال، سكاف كاع المراكة خوتي. راه النص ديال الجزائر هكا والنص الاخر تا هو هكا، كيتشابهوا. سبحان الله العظيم اصاحبي، عندهم عقده من المغرب اصاحبي، ما كيحملوش، كيكرهوا المغاربة. حبيبه. حبيبه ça va؟ مالك؟ شفتك طالع عليك الدم حبيبه، مالك؟ مالك؟ شك طالع لك الدم حبيبه، مالك؟ الرومانسية وداك الشيء. ما بقاش خونا قال لها 4 الميساجات في جملة واحدة باش جاي باش داير، ما عطلاش. بدينا كنتناقشوا، هزات عليا يديها انا. انا الحمد. قلت لهم اللي بغى مرتين غادي نبيعها ليه. بيعها لي، مالي نقوات، بيعها لي، بيعها لي. ناري طفا ونعبد. لا هو بالرجوله التصرفيقه مليحة ناضيه، عطا واحد المسمنه ناضيه، ولكن الطربري بالله صاحبي، الطربرب ما والو صاحبي، شوف ما بلاش عطا واحد المسمنه دارت الكاميرا دارت. الزواج في 2030. ولا صعيبة، مابقاش تجي تقربي من دارنا، 3 سنين وانت تدوري بيا في الجرادي، مرضتيني في حياتي، 5 درهم. كيفاش غتجي تخطبيني من دارنا وتولوا الدريات هما كيجيو يخطبوا الدراري؟ Connexion بقيتيش كتصيفطيه. صبر عليا حبيبي ديال، ما ترسمت في الشركة وجا. صبر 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 صبر، فين غنبقى نصبر انايا؟ عييت ما نصبر انا. عيش ما نصبر انايا، عيش ما نصبر. وراه راه عنده الحق، من حقه، من حقه. فاش غنصبر؟ تيجيبوا لي بنت خالتي من العربيه. فوقاش غنصبر؟ تيجيبوا لي بنت خالتي من العربيه. ناري على جابوها لاصقه، والله حتى جابوها لاصقه ناضيه. هادشي اللي غيولي في الزواج في 2030، ردوا البال. شكون اللي خرجها من كوزينتها؟ المنتخب الوطني المغربي. صراحة أنا كان عندي إحساس أننا غنربحوا، ولكن هذوك اللي لاعبين معانا ما عندهمش هدف. كيفاش هذوك اللي لاعبين معانا ما عندهمش هدف؟ What the fuck؟ ما عندهمش هدف هما يربحوا، عندهم هدف. شنو هو الهدف اللي عندهم؟ الهدف اللي عندهم ما عارف الهدف اللي عندهم، شنو هو الهدف اللي عندهم؟ كتسول في الصحافي. ناري ما يبقاش صاحب الدريات علام. وحنا ما نربحوش. ولكن ربحنا. ولكن ربحنا. اختي الله يرحم والديك اختي، كوزينتك كوزينتك اختي. خوت، شكون اللي خلى الكوزينة محلوله؟ شكون اللي خلى الكوزينة محلولة يسدها؟ الدراري اللي كيلقاو شي مش في الطريق وكيهزوه زعما راه cute. واحد شوية كان غادي يبدا يبكي، كان غادي يبدا يبكي مسكين. ناري عنده حس العاطفة زايد نغزه. قسما بالله، واحد اللقطة راه كتشبك لي، انا درت لها بحال هكا وعجبها الحال. شتي ملي كياكل التراب في صغرو بحال هكا كيطلع، فهمتيني؟ ولا كيكون كيجلس مع امو في الدار بزاف، ما كيخرجش مع صحابو، ما كيلعبش مع الدراري كذا، هكا كيخرجوا الدراري. هذا النوع هو اللي كيبغي يرجع راسو بحال هكا، ماشي راه الله هو اللي خلقو داير بحال هكا مبنات، ولا راه كاين واحد النوع هو كيبغي يرجع راسو بحال هكا، فهمتيني؟ بعدا هذا السيد كان مفوج علينا ان الوضع في المغرب احسن من الوضع في فرنسا. الدول والحكومات الافريقية المشاركين في قمة. ونحمد الله ان عدد المصابين يزداد يوما بعد. والله حتى كان مفوج علينا هذا السي العثماني، وحق الرب الا كان مفوج علينا صاحبي احسن من داك اخ النوش صاحبي. داك اخ النوش صاحبي راه دوز علينا 5 سنين صاحبي، راه كلها الزيادة في البوطه، الزيادة في المواد الغذائية، قهرنا صاحبي والله تقهرنا بالرب. تحلوا الروبيني هنا شعل الضوء بالماء. النوع ديال الفيروس 19 كوفيد 19 هو جديد. شوف بالرجوله والله حتى كان مفوج علينا، وحق الرب الا كان مفوج علينا، واحسن رئيس حكومة داز هو هذا. بالنسبة لي انا هو احسن رئيس حكومة، احسن من اخ النوش بن كيران والله. ما كرهناش رئيس حكومة بحاله. انا اخر انت ناعس في الاوتيل. انت مرة مشيت للوطيل كان في عمري شي 18 عام. انت ناعس في الاوتيل انت؟ والله الا نعست في الاوتيل، مشينا للصويره درنا داك ال concours ديال انت ناعس في الاوتيل انت. ناري علامة رفيق بوكر. التعليم بزاف، لوطيل والصويره والتعليم، ثلاث السلوكيات في دقه واحدة. والله يا سيدي لا ثلاث السلوكيات في دقه واحدة. ناري ميكروب هذا رفيق بوكر والله تا ميكروب. حتى جا عندهم سبيد عاد اكتشفوا ان العالم تغير من حولهم. جزائر هذو يتغير ومن حولنا وبسرعة. اكتشفنا البارح مع ايشو سبيد بأن العالم تغير كثيرا. العالم حتى جا عندهم ايشو سبيد عاد عرفوا العالم راه كيتغير. ناري علامة جيران وحق ربي لا علام، كيقتلونا في الضحك. العالم تغير وهما ما تغيروش، ولكن الا بقاو تابعين المروك المغاربة غادي يبقاو مساكن غير في بلاصتهم، ما عمرهم غادي يتغيروا ولا غادي يزيدوا لقدام. المهم حتى غادي يكون سالينا الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا like، تابوناو في القناة اللي مازال ما تابونا يتابونا دابا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي لكم الابطال، peace.